هاي خريده زينة. يا روحي فتحي، قاعدة تفرجي، فتحي الساشيات، فتحي الساشيات، فتحي الساشيات. ديك النهار خديت معنا قيس 200. هاي. قلت لك نجي السبت ولا الحد. هاي. كثر خيرك. اش جيب لي سلكتك. ربي يعيش. voilà، فتحي الساشيات الكل، فتحي فتحي فتحي، خلي حتى الساشيه فتحي. ربي ان شاء الله دوك تاع عشرين وكل ينوضوا يديروا لهم برجه بربي ان شاء الله. انا جبت لهم خريده زينه، السومه تاعها باطل. خريده زينة، خريده زينة، باطل بلاش. او يخدم deux côtés هذا، يخدم مشرشف ويخدم منا، يخدم simple ويخدم شرشف. يعطيك الصحة يا والله يبارك. خريده زينه، بسم الله ما شاء الله، بسم الله. منيرة ارواح عزيزي، افتح لي الساشيات، ارواح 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 بابا عزيزي، ارواح. الله يبارك. ها هاي كاين الله يبارك قريب 600 حبه، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. خاوتنا قلت لكم وشني هذا، راني بال zéro، وما تقولوا لهاش، وما تقولوا لهاش، خليوها تروح تفليكسي. ما تقولوا لهاش، قلت لكم وشني هذا، راني بال zéro، ما تقولوا لهاش، خليوها تروح تفليكسي. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. خاوتنا الله يبارك، les couleurs فيها بزاف، les couleurs خاوتي، الالوان راهي فيها بزاف les couleurs. المهم هذه خاوتنا راهي السعر تاعها باطل بلاش، باطل بلاش. شوفوا الله يبارك خاوتي، تخدم منا هذا ال moule تاع البراج، ال moule تاع البراج، هذا ال moule تاع البراج. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. الالوان راهم كاينين خاوتنا، خروطه تاع الوان. اختي الكريمة، اختي الكريمة، السعر تاعها هذه، السعر تاعها تاع 5000 فرنك. هاكي 5000 فرنك وروح شري لي واحد. ما تلقايش السومه هذه في الجزائر، ما تلقايهاش. الاسعار هذه تلقاوها غير هنا عند محل تحطيم الاسعار. الاسعار هذه هزي واش حبيتي مدام، هزي واش حبيتي. المهم السعر تاعو 5000 فرنك. ال quantité خاوتنا رانا جبناكم quantité خاوتنا كبيرة، بسم الله ما شاء الله. هاي الله يبارك، هاي l'affaire عن تحطيم الاسعار، toujours les affaires. كل يوم خريده، كل يوم خريده زينة، كل يوم خريده زينة. مدام 5000، 5000 فقط. ها 5000 تخدمي بيه منا مشرجف خالتي وتحبي. Prix fixe، prix fixe، اللي قلت له prix fixe. انا جايك يا بابا، انا جايك، انا جايك. اواني سيراميك واش مازال؟ اواني سيراميك اختي، ادخلي لل live اللي قبل هذا، بعد عنده 5 دقائق من درنا live، دوك تشوفي واش بقى في الاواني سيراميك. خالتي العزيزة 5000 فرنك، وادعيو لنا، ادعيو لنا وجيبوا لنا حبه تاع براج نذوقوا الملح. 5000 فرنك وجيبوا لنا نذوقوا الملح. ديروا لنا قرص، اسمعوا، ديروا لنا قرصة وكتبوا فيها تحطيم الاسعار للاواني المنزلية. ديروا لي الربيع. قولي والله يا هاي خلاص، هي هاي قلت لك والله غير ندير لك بربي ان شاء الله. اكتبي فيها عمي بوزيد لتحطيم الاسعار. يو ديروا لي الربيع، ديروا لي الربيع، جيبوا لي القرصه وجيبوا لي تشينا والمبرجه، ربي يسهل فيكم. والطلاعه جيبوا لي كابا، جيبوا لي كابا طلع ما نقدرش بها. يا جدية خلاص مفروسه. هي قالت لك عليا وعلى زماني، قالت لك عليا وعلى زماني. ليه ما نسالش يعني؟ نسال ما نسالش يا ماشي معاكم انتم على بالي في وجهي دوك تقولوا لي نسال. يا نحوس هنا في les commentaires، يا نحوس هنا في les commentaires نسال. 5000 عمي العزيز والله عليها حبه حلوة عمية، والله غير حبه حلوة. بسم الله، روحي سلكي مني خالتي. ها انا ما نسلك والو، انا غير ندير live هكا مخلوقه، انا ما نسلك ما والو، انا نجيب لكم غير الخريدات الزينين. و قلت لك شتي كيف قلت لك ولا ما قلتلكش؟ هاي وحده في ال commentaire ما قلت لي تستاهل. يا سيدي ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. هاي يا سيدي، هاي فرات النازلات، ربي يبارك فيك، الله يعطيك ويرضيك ان شاء الله، الله يعطيك ويرضيك. خاوتنا 25000 original هذيك، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. هزي هزي، تدي ال marron، ودي ال marron على روك. هاي جبناكم من اصلا كثرتكم غير بال marron. وي مازالت كاينه خالتي، والله غير مازالت كاينه، مازالت والله غير شريت منها الله يبارك فياجه، الله يبارك. مقروط السمانه هذه ان شاء الله ندير لكم راي ان شاء الله. انا شرينا لكم خريطة زينة تاع حوايج الكاطو. ها ورا ال cornet من هي، ها ورا من هي ال cornet، ها ورا من هي. جاي الربيع باه نديرو المبرجه، الله يبارك. عندك الكيسان تاع التاي doré وحدهم كاين اختي العزيزة 70000، ربي يبارك فيكم. قلت لك تستاهل تستاهل تستاهل، ربي يحفظكم ان شاء الله وربي يعطيكم ويرضيكم. والله يبارك فيكم والله يزيدكم في بالكم ان شاء الله. خالتي وين ترامز رمينا؟ صابر علاه قلت لك ديروا لنا les prix. منير جيب لي التيكيات خويا من هنا، معليش جيب لي التيكيات برك، هذا مكان. جيب لي التيكيات دوك دقيقة اختي، دوك يديروا les prix. لحظة من وقتك اختي العزيزه، لحظة من وقتك. دابا 5000. خاوتنا طولنا معكم شويه، سامحونا اعذرونا. المهم انا حبيت نعطيكم الالوان وشوية برك. راكم سامحه، روحي روحي راكي مسامحة، روحي روحي راكي مسامحه. معليش عمي هات 5000. ربي يبارك فيك بابا عزيزي، تحية توصل منا على ناس ولاد سلام، ولاد سلام ثاني. اللي منا 500 واللي منا 440. خاوتي العزاز، المهم الالوان راهو فيه بزاف، السعر تاعو 5000 فرنك. ال quantité خاوتنا بسم الله ما شاء الله راهي كاينه la quantité. باه الناس الكل تلحق كي العادة والعوايد، باه الناس الكل تدي والناس الكل تستفاد ان شاء الله يا ربي العزيز. الله يجعلنا غابه والناس فينا حطابه. كل خير راه متوفر خاوتي. مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير، على السلامة، اسنا حوالكم لاباس؟ الله يبارك، ربي يعيشك لميمه، ربي يعيشك. هاي ال liquide ال liquide ال liquide غدوه عيد ال liquide. 5000 5000 وحده، 5000 فرنك، 3 ب 15000، 3 نعطيك واحد هكذا فتية هكذا خمية. يا ديري شادي بادي ندي هذا ولا هذا، شادي بادي قال لي راسي ندي هذا ولا هذا، هدي هذا كبير، قال لك الكبير، هاك واحد كبير هاك صايف. هاي فراتي شاوريني باك دوك ندبر عليك يا مخلوقه، شاوريني باك دوك ندبر عليك. الله يبارك بسم الله ما شاء الله ال quantité. لا الله يبارك. العوينة يا خويا، العوينة يا خويا. عمي ربح، واش راك عمي ربح؟ لاباس بخير، ربي يهنيك، ربي يهنيك وربي يبارك فيك. بوزيد طابع المقروط يا ولا غير كاين، ربي ان شاء الله مش ماشي اليوم بصح رانا شريناها مزات في الكراج، مازلنا ما جبناهاش برك، مازلنا ما جبناهاش برك، ما عندناش البلاصة، عندنا شوية هرج اليامات هذو راكم على بالكم. باذن الله تعالى بال moule تاع المقروط، بهذيك اللي تقص الكاطو، بهذيك اللي يقطروا عليها الشيكولا، بالحلاله رانا شريناكم خاوتنا quantité كبيرة بسم الله ما شاء الله، رانا شريناكم منه quantité كبيرة. كشروده دوك نديروا لها نهير باك باذن الله نهار الثلاثاء ولا الاربعاء ونديروا لكم عليها الدايداي، نجيبوها نطرحوها وحدها هكذا. مرحبا بكم، السلام عليكم.